السلام عليكم الشباب، الله يعاون. بسم الله. وصوب لي ولدي شي plat ديال الفريت والمعقود، انا جالس في الطبيله، الله يرضي عليك. مرحبا اخويا، ارتاح بحالك، انا غادي نصوب لخويا. انا خويا. شكرا اخويا. صحتك وراحتك العزيز. شكرا، بارك الله فيك، بارك الله فيك الشباب، شكرا. بسم الله، يا بسم الله. عطاك الله الصحة الشباب. قول لي شحال عندي تما ولدي، الله يرضي عليك؟ عندك 10 دراهم عمو. مرحبا الشباب، 10 دراهم هاكا ولدي، وخلي لك الصرف. كيفاش ناخذ هذا الصرف كامل؟ بصحتك الشباب، تستاهل كل خير، الله يعاونك. والله الا غير 10 بحال هاد ال client ندبر، والسيد كلا 10 دراهم خلى لي 190 درهم. السلام عليكم الشباب، تبارك الله عليك. وشوف ولدي، كي العادة صوب لي المسائل ديالي، انا نقص في الطبيله. مرحبا باحسن client عندي في هذا المحل، ارتاح اخويا، خذ راحتك. عطاك الله الصحة الشباب. قول لي شحال عندي تما ولدي؟ كما العادة اخويا، 10 دراهم. 10 دراهم هاكا ولدي، خلي لك هاد الصريفه 100 درهم. كيفاش نخلي الصرف عاوتاني ديال 100 درهم؟ والله يخلف عليك اخويا، الله يرحم لك الوالدين. سهلة ولدي، بصحتك وراحتك، الله يعاونك. السلام عليكم الشباب. عليكم السلام استاذ، كي داير؟ بخير؟ اشوف الشباب، الله يرضي عليك، غادي تفكني في واحد الامور، راني حصلت ال carte guichet شداتها ليا ال guichet، واليوم راه السبت الاثنين عاد ناخذها ان شاء الله. الله يا ودي استاذ، وانت خيرك سابق، واللي تقالت عليك خففت عليا، غير امر. الله يرضي عليك، راني محتاج لواحد 1500 درهم، غيدوز غير ال week-end ونعطيها لك الاثنين ان شاء الله. واخا ما عنديش استاذ، وغادي نعطيها لك غير فلوس المعلم. ها هي استاذ، هانا، بسم الله، هي 1500 درهم. شكرا الشباب، موعدنا يوم الاثنين ان شاء الله، الله يعاون. وهذاك ال client هذا اثنين، والاثنين اللي داز هادي 15 يوم وما بانش كاع. من نهار عطيتو ديك 1500 درهم، عندك يكون نصب عليا.